الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن الله تعالى قد تفضل على أهل هذه الأمة بفضائل لا تحصى، وأنعم عليهم نعما لا تستقصى. أكمل لهم دينهم وأتم عليهم نعمته ورضي لهم الإسلام دينا. فما أوتي أحد نعمة بعد الإسلام خيرا من الثبات على الدين ولزوم السنة حتى يلقى العبد ربه غير مبدل ولا زائر، ويبشر برضوان الله وكرامته عند موته. وتلك لعمر الله المنزلة الشريفة التي يكرم الله بها من عباده من آمن به، والمرتبة المنيفة التي يمن بها على من استهداه من أوليائه. كما قال تعالى ذكره: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وقال سبحانه: من يهد الله فهو المهتدي. وقال لنبيه: ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. وقال سبحانه في الحديث الإلهي: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. ولما كانت العبرة بالخواتيم كان عباد الله المتقون وأولياؤه الصالحون أخوف الناس من سوء الخاتمة ومن الزيغ بعد الهدى. لا تغرهم طاعة عملوها ولا توبة أحدثوها. أحوالهم مع ربهم بين خوف بلا قنوط ورجاء بلا إهمال. لا يحتقرون ذنبا اقترفوه ولا يؤيسون العباد من كبير جرم عملوه. قال الإمام أبو عبد الله البخاري في صحيحه: باب الأعمال بالخواتيم وما يخاف منها. ثم خرج حديث سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه قال: نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى رجل يقاتل المشركين وكان من أعظم الناس غناء عنهم، فقال صلى الله عليه وسلم: من أحب أن ينظر إلى رجل من أهل النار فلينظر إلى هذا. فتبعه رجل فلم يزل على ذلك حتى جرح فاستعجل الموت، فقال بذبابة سيفه فوضعه بين ثدييه فتحامل عليه حتى يخرج من بين كتفيه. فقال صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليعمل فيما يرى الناس عمل أهل الجنة وإنه لمن أهل النار، ويعمل فيما يرى الناس عمل أهل النار وهو من أهل الجنة، وإنما الأعمال بخواتيمها.
ألا ما أجل هذا الحديث وما أعظم بركته لمن تفكر فيه وأخذ بمعانيه. فها هو الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم يخبر أن الشأن ليس في مجرد العمل الصالح، وإنما في الثبات عليه حتى يلقى العبد ربه به، فإنما العمر بآخره والعمل بخاتمته، كما بين ذلك في حديث جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يبعث كل عبد على ما مات عليه. أخرجه الإمام مسلم في صحيحه. وكم من عامل بطاعة الله ختم له بخاتمة السوء، نعوذ بالله. والله حكم عدل لا يظلم الناس شيئا، ولكن الناس أنفسهم يظلمون. فذاك يعمل الطاعة وجل همه نظر الناس إليه وثناؤهم عليه، وآخر يستبطئ الحسنة على طاعته يرجو بها عرض الحياة الدنيا، وثالث يعجب بعمله وهلم جرا. وإنما حسن الختام لمن أحسن العمل، فإن الله تعالى هو الكريم الأكرم الغفور الشكور، لا يخذل عبدا عبده مخلصا له مقتفيا في عبادته أثر نبيه، ثابتا على دينه حتى يوم يلقى مولاه. ألا وإن للثبات على الحق حتى الممات أسبابا أرشد إليها الحق المبين سبحانه، وعلمها المرسل رحمة للعالمين أمته، وعمل بها سلف هذه الأمة وتمسكوا بها. فمن أجلها وأعظمها غناء عن العبد لزوم الدعاء بالهدى إلى الصراط المستقيم والثبات عليه، فإنه الطريق الأوحد الموصل إلى الله تعالى، والبقية سبل الشيطان. وقد شرع الله هذا الدعاء لعباده، وذلك في فاتحة الكتاب العزيز وأم القرآن، حين ينتهي حمد الله وثناؤه وتمجيده ذاته العلية إلى دلالة العبد إلى أعظم مطالبه وهي الهداية، وذلك في قوله سبحانه: اهدنا الصراط المستقيم. وكان من دعائه عليه الصلاة والسلام: اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ومن دعائه عليه الصلاة والسلام: اللهم إني أسألك الهدى والتقى. وأرشد علي رضي الله عنه إلى أن يقول: اللهم اهدني وسددني. وأرشد إلى هذا الدعاء: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر. وكان من دعائه عليه الصلاة والسلام وهو أتقى الناس لربه وأعلمهم به: أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني. ومن أصول أسباب الثبات اتباع الرسول ولزوم سنته، والحذر من تتبع الأهواء المضلة. وكل متبع لرسول الله صلى الله عليه وسلم فهو مستجيب له، وكل معرض عن نور السنة التي بعث الله بها رسوله فهو واقع في ظلمات البدع، ناكب عن الصراط ظالم لنفسه مستحق للذم والعقاب، كما قال سبحانه: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قال الإمام الجنيد بن محمد رحمه الله: الطرق كلها مسدودة على الخلق إلا من اقتفى أثر الرسول صلى الله عليه وسلم. انتهى كلامه. ومن ظن أن طريقا توصل إلى الله تعالى غير طريق رسوله والاقتداء به فقد زلت به قدم الغرور إلى مهوات التلف، وسقط عن متن النجاح، ووقع في أسر الهلاك.
ومن أعظم أسباب الثبات كثرة ذكر الله تعالى. قال جل ثناؤه: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. وقال سبحانه: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، أي تسكن إلى شرع الله وقضائه واختياره، وترتفع عنها الشبهات والشكوك والوساوس. وما أكثر عبد من ذكر مولاه إلا لاح له من أنوار الهدى ما يثبت به فؤاده وتستقر على لزوم الحق نفسه. ومن أجل أسباب الثبات على الدين الإقبال على كتاب الله تعالى تلاوة وتدبرا، وفي ذلك قال جل جلاله: قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ومن أعظم أسباب الثبات طاعات الخلوات، وهي أن يكون للعبد خلق عمل صالح لا يطلع عليه إلا الله تعالى، فذاك أصل الثبات، لأنه علامة الإخلاص وبرهان صدق الإيمان. ومما يثبت العبد على طاعة مولاه دوام تذكر الآخرة وما يذكر بها من ذكر الموت وزيارة القبور، لأنه يقصر الأمل ويبعث على حسن العمل. وقد تكرر في كتاب الله تعالى ذكر الموت ليثبت العباد على الإيمان بربهم ويعملوا للقاء مولاهم. وقال صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هادم اللذات. وقال صلى الله عليه وسلم: زوروا القبور فإنها تذكر الآخرة، وفي رواية: فإنها تذكر الموت. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه وبسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.